السلام ورحمة الله الخوت والخواتات، تكونوا بخير وعلى خير ومسيرة موفقة، اللهم صل وسلم على رسول الله يا خير الكلام. المهم الخواتات، هاد البياسة هذا كما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله مخدومة بالطرز ديال الفاسي. البنات انا هاد السيدة هذه خسرت ليها هاد البلاصة، ما عرفتش كيفاش دير تصاوبها وجابتها لي، ماشي مشكل، مرحبا والف مرحبا بها. المهم البنات انا راها احلت معاها، مشيت شريت الحرير والساعة الحرير صدق ليا البنات ماشي هو لون الثوب. كنت بغيت نقطع هاد البياسه كاملة اللي خسرت ونعاود نخدمها لها. دابا منين لقيتها ماشي نفس الثوب ما نقدرش البنات نقطعها، فهمتي؟ غادي غير نسيكلها ونقادها لها تبان بحال الا ما نقطعهاش، فهمتوا؟ المهم البنات هاد السيدة هذا جابت لي هاد الثويب هذا كما نخدموا ليها ونقادوا ليها باش يطحى بحال نفس الخدمة ديالها. شوفوا باش نقول لكم البنات اللي ما كيعرفش يخيط حوايجو غير الله يحسن عوانو في حياته. والله واش هذه مسكينه غلبتها هاد الخدمة، دير ليها هكا دغيا دغيا تساليها. معليش مرحبا بها، انا غير قلت صافي، فهمتوا؟ داكشي باش الواحد يكون معلم شي حاجة تنفعو في يديه. كيفاش البنات دابا نحاولوا بشوية بشوية نخدموا ليها هاد الغرزات. كما كتشوفوا ما داو اللون ماشي بحال نفس اللون باش نقدر نقطعو ونعاود نخدم الخدمة من جديد، فهمتي؟ داكشي باش درت معاها هكذا باش يكون الخدمة، باش ما يبانلهاش الخيط مبدل، باش ما يبانلهاش الخيط مبدل في الخدمة. داكشي باش هكا دير هكا، الا ما عجبتنيش ونرجع نقطعها، انا ما عنديش مشكل. هكا الا ما عجبتنيش ونرجع نقطعها ونعاود الخدمة. المهم انا ندير لها هكا ونشوف، نتوما عطيونا الراي ديالكم. انا من نعطيها للسيدة حتى نحط الفيديو وتعطيونا الراي ديالكم، ديك الساعة نعطيها انا لمولاتو باش نعرف راسي راه صافي ان شاء الله تبت في العمل اللي كانت باغية تصايب. انا هذه نقدر نقطع هاد شوية، هذا عندها خايب، نقطع ليها هذا، نقطع ليها هذا، نقطع ليها هذا، نشوف كيفاش ندير نلاقي لها هادو، نلاقي لها هكذا صافي. معليش ما داو هذا الوجه ديالو هو هذا، هذا بالمقلوب نقدر نخدم لها، ندير لها هكذا، شد هاد الغرزه هذه مع هذا ندير لها هكذا. شوفي الا جات ما جاتش نقدر نحلها، ما عنديش المشكل. نعاود ليها غرزه هنايا اخرى، وغنشد هذه مع هاد الغرزه هكذا. المهم انا نجمع ليها هاد الغرزه باش ما تبانش غير الانفاص ديال هاد الضربات هكذا، يكون خير ان شاء الله يا سيدي ربي. وهادشي راه خصو كيفاش ديري التقنية، فهمتي؟ باش ما يبانش الضربات ديال الغرزه باينين وما يبانش التنبال ديال الفيلي الباين. شحال من حاجة بحاجة، هي راه بحال الا كلا على الفار صراحة تقال. نتمنى يا البنات تبغوا هذا الفيديو، عافاكم عطوني رايكم في الكومنتات واش هكا ندير له ولا ماشي هكذا. جاتني وحلت معاه الصراحة تقال، وحلت مع هاد البياسه والله العظيم. المهم ما عليهاش، حنا نحاول ليها نشوف اش ندير. هكذا نقطع هادشي كاع اللي ماشي حتى لتما، نقطعو، نقطع ليه حتى هادي، هادي نخليها بس ما قطعتهاش، نقطع هادي هكذا. هادي غنعسها على هذا، هادي غنعسها على هذا ونسيكلها لها مزيان. دابا غادي نشد هادي، غادي نخدم ليها هادي مع هاد الغرزه هادي. انا ما شداتش، شوف كيفاش ندير ليها انا. هادي غادي خصها نخدم ليها هاد الغرزه، نخدم عليها باش غتريقل مع اختها هكذا. شوف كيفاش ندير باش نشد ليها مع هكذا باش ما تقطع داك الخيط، فهمتي؟ باش نجيب لها انا الخدمة غير بشوية، نخدم عليها هذه غادي يمشي هكذا ما يجيش داير. الا خيطناها وصافي، فهمتي؟ ما فهمتش انا هاد الخدمة ديال هاد هذه ما داو راها. اكل العصا. غنضرب هذا مع هذا باش نشوف ال réglo، باش نشوف اش غادي ندير. هذا ندير هكذا، شوف واش جاني مزيان ما جانيش مزيان، نقدر نحلو ونعاود واحد اخر. المهم انا كيبان لي هاد الخدمة هكذا هي اللي غادي تجيها هكذا. نشوف هنايا الرجل هذه مع هذا الخطيت هكذا، يكون خير ان شاء الله يا ربي. المهم نتمنى يا البنات تعطينا رايكم في التعاليق، الا ما عجبتكمش الخدمة قولوا لي عافاك نعاود نحل، اللهم نحل ونعاود نخدم. شوفي راه مقطعتها هنايا، فهمتي؟ يعني صاب لها هذه خلاص جاتها زوينة هكذا. ما عرفتش ندير ليها، ندير ليها هكذا هكذا. شفت ليها هذه بهذه، ذا كنبان ما بايناش الضربة، ما عرفتش. هذا الخيط هذا راه مالتي، غادي نقطع هذا من هنا وغادي نخدمها. هذاك الشيء اللي كندير نوقف الفيديو تنقطع. شفتوا البنات ما نفعنيش هذاك الخدمة اللي خدمت بالطوب قطعته. غادي البنات ندير هاد الخدمة هكذا، هاد الخدمة هادي ديال الكروشي، فهمتوا داك الشيء باش دارت هكذا. انا ما عليش، انا غادي نخدمها هكذا بالرنده غادي تجيها زوينة، فهمتوا؟ غادي ندير لها هكذا. غادي هاد الضربة اللي كنضربو غير غرزه وحده غادي نضربها فيها جوج باش تجيها بحال ديال الكروشي، فهمتوا؟ باش تجيها بحال ديال الكروشي. غنخدمها السلته التحتانيه هي الاولى، غادي نجي هنا ندير لها غرزه وحده، فهمتي؟ غادي هكذا نمشي. دابا غادي ندير هكذا، فهمتي؟ ندير هكذا ندير جوج دورات باش تجيها بحال الكروشي. نشدها في النص هنايا، هذه في النص هذه، وندير لها هنا هكذا، ونجيها لهنا وندير ليها جوج دورات باش تجيها بحال الكروشي، فهمتي؟ هي هذيك. غادي نرجع للوسط هذه، غادي نعمر، غنعمر على هذه، غنعمر على هذه ونجي هنايا نعمر على هذه جوج باش تجي بحال نوع الكروشي. ولا هذه الخدمة هذه انا ما عرفت هاد الخدمة والله ما عرفتها ديال الكروشي ولا ما نعرف. المهم ندير انا غير هاد الخدمة اللي عرفت هي اللي غادي ندير. ان شاء الله يا ربي تكون الصورة باينة وتكون واضحة ويبان لكم اش درت لهاد الاخت هذه. تقوليش ضحكتي عليها عاوتاني، الله يرحم لكم الوالدين، انا ما كنضحك على شي واحد. هذه غادي نضرب غرزه هنا، غادي نجي نعمر هنا غرزه، نجي نعمر هنا جوج غرزات باش يبان لها بحال الكروشي هكذا. غادي نجي نضرب ضربه هنا هكذا. غادي المهم نوقف الفيديو حتى نقرب نسالي ونوريكم. دابا لا درت هادو كما كتشوفوا. دابا نتسنى نسد هاد البلايصه مزيان عاد غنخدم هاد الدرس الفوقاني. شحال صعيب يا اختي، ايوا يكون خير وصافي عليه حاشمنا معاها يا ربي. دابا والله البنات كنخدم وكنخمم، ما عرفت هادشي واش تبغيه، ما عندهاش الحل، هذه هي الحل ديالها، فهمتي؟ ما عندهاش شي حل اللي غادي تخدم ليها تقول زعما هادشي ما غاديش يرضيها، ما عندها كي غادي دير. هادشي اللي غادي دير هو هذا. ما داو هاد السيدة الخيط باش خدمت غليظ بزاف، غليظ بزاف كتر من الجهد، ما فهمتش انا الخدمة ديالها كي دايرة. سبحان الله العظيم، الخدمة ديال بكري كيفاش دايرة، هي كيزاوطو كيصدق. صوري دابا ديري هاد الخدمة شي وحده كاع ما تبغيها. ايوا والله صعيبة البنات، كل واحد الحرفة ديالو، كل واحد وخدمتو، فهمتو؟ طلعنا على داكشي ديال الرقيق. دابا هذا راه الثاني على 6 الخيوط، اكثر من 6 واقيلا كاع. هاد الجرة راه مدويه بانت حتى هي مفروحه. ايوا الرجل دابا هي البنات جيت حتى لهنا. دابا غادي نبدا، غادي نجي لهنايا غنضرب هادي، غادي نبدا واحد الرويس بحال هذا، فهمتي؟ غادي ندير هاك كما كنديروا السنينات ديال الضرس، نطلعو هكذا ونهبط بغرزه، نجي نضرب هنا. نطلع هنا بجوج. والله البنات لو حالت مع هاد البياسه الصراحة نقولها لكم، نهار كامل نبداها، فهمتوا؟ ما عرفت كي دارت لها السيدة، ما نكذبش على الله. طبعا نخدم انا هذا، نشوف على الله، نشوف شنو كاين. نخدم بواحد الحبكة نمشي بيها، غندير الطريس حبكة مزيان، حبكة ندير الطريس على جوج. دابا يا البنات من بعد حبكت ديك الحبكة نجي لهنا، هذا الرويس هذا نشدو من الفوق من هنا باش هذاك الخيط ما يمشيوش. نجي لهنا ندير هكذا، نضرب هنايا تجي الحبكة زوينة، نضرب هنا في هذا الراس هذا، نخدم هكا. لا ما عرفت ايه، نهبط هنا صافي، ندير لها هكا رويس عادي وصافي. اش غندير ليها؟ نضرب في هادي الخيط الغليظ، راه ما كنعرفش نخدم به، غير لا اله الا الله محمد رسول الله. من جابتو لي ما عندي ما ندير، نصبر ونخدم ونسكت. دابا ملي كتجيك واحد الكليانه كتخافي تقولي لها لا، وصدقي تقول غير تكبرات عليا ولا بغات الفلوس ولا بغات، والله ما بيا داكشي، غير شي حاجة تحاشمني مع شي واحد ما عندي ما ندير بيها. اي والله صايب يا ربي. انا البنات خدم بكاش طول الفيديو، نخدم شي شوية ونوريكم عاوتاني. دابا يا البنات الحمد لله هاني نقدت الموقف، اللهم لك الحمد يا ربي. المهم انا سديت هذيك البلاصة اللي كانت خايبة، كتبان ليا الخدمة الحمد لله منواتيه مع اختها، واخا اللون شوية مفتوح ديال داك الخيط، وهني اللهم لك الحمد. اذا اللهم كل قبيلات. البنات غير سمحوا لي برزتكم معايا وصافي. المهم كيبان لي الحمد لله بعدا نقدت الموقف. هادشي اللي كان الخواتات، ونتمنىكم اللي شفتوا هذا الفيديو وعجبكم شي like شي commentaire في المستوى، وسمحوا لي على التبرزات اللي برزتكم معايا. الخدمة ما واضحاش باش غتعرفوا شنو كاين. هذا غير retour جاتو لي السيدة، ما قدرتش نقول ليها لا، قلت اجي ماشي مشكل ندير بحالي لا غامر وصافي. ايوا الحمد لله هي سقط العملية مزيان. المهم حنا زقدنا لها هاد التقطيعه، اللهم لك الحمد. خير خضر الله عليه حاشمنا يا سيدي ربي. هادشي اللي كنطلب انا كتبان لي الخدمة تبارك الله ما شاء الله زوينة، وانا نتمنى حتى هي غتعجبها. هادشي اللي كان الخواتات. دابا هاني ساليت، هي بانت بحالي لا بحال اختها، بحال اختها. وبالتوفيق لينا وليها وجميع المسلمين كاملين سيدي ربي، ونتمنى لها سعيدة باش ما تمنات وبالخير والاحسان ان شاء الله يا ربي. وشكرا لكم البنات. ها هي تبارك الله والله الا جات زوينة الخدمة كاع ما باينة، ونتمنى لها بالصحة والسلامة يا ربي وطول عمرها وباش ما تمنات. المهم البنات هذا قفطان ديال بكري.